باش نوجه لكم نداء باش نتوما تكونوا اقوياء نهار الانتخاب. لابد تشاركوا وتقولوا رجالكم، تنوضوهم الصباح على صباح ربي، قال ما كاش قهوة، روح تفوتي. واللي ما يفوتيش اعطيوه بالعصا، وباش تكونوا كل واقفين ان شاء الله نهار الخميس. وبالك اللي ما تكركرش رجلها هانا ندخلوا فيها، ورانا كل مع بعضنا بعض حتى تدينا الموت، ولكن ما تديناش الموت قبل ما نبنيو دولة قوية ونساء فرحانين وولاد فرحانين وجزائر مزدهرة. ودوك نقول للسيدة سامية زيد لكم الموسيقى باش تشطحوا شوية. لا كان عندي الوقت نشطح، بصح لا غالب الوقت دامني. على خير.